عمي يا عيون الناس ترى صدقه بالقران، يا ناس يا عيون يا حب تحسد كل حبيبين، والله لا يحسد ولا ابد، لو هي تطلع من عندها اللوله لو هو من عند اللوله، وذبوها بعيون العالم. عيون الناس تحسد كل حبيبين، على اليمين حبيبين، ليش مش يجي من الحب بس الضيم والقهر؟ شفته كان فد يوم حبي حق؟ كله ضيم وقهر وفراق وتعب وخيانات وصخمان ولطمان. عمي حب نروح شين والله العظيم، حب نفتشن، حب الفلوس، حب الاهداف، حب المراكز، السيارات، المكياج، حب الصحة، تحب. وينك حب؟ بالقرآن ماكو حب، راح الحب. بعد البنات عيني كله يدورن مواصفات، والولد يدورون مواصفات، وين حب قبيل؟ اول ما شافها وشافته راسا النظرات والحب والعشق والزواج وما يشوف غيرها. هسه وين ماكو ما يشوف غيرها؟ تقنعني؟ ما يشوف غيرها.